أقسم لكم ثلاثا أنه مع هاد الوصفة إن شاء الله بإذن الله غادي تهناو من جميع المشاكل اللي كتكون في فصل البرد وفصل الشتاء، سواء حساسية، ربو، برد في الراس، شقيقة، التهابات ديال الحلق، لوزتين، كذلك مشكل ديال الصدر أولا ديال البلغم اللي تيكون أولا هذاك المخاط اللي كيكون معمر الصدر ديالنا. كذلك بفضل هاد الوصفة وهاد المكون اللي غادي نتقاسم معكم غادي تهناو بالمرة من الربو والحساسية، وكذلك من المعاناة في فصل البرد والشتاء من الجيوب الأنفية والزكام والإنفلونزا وغيرها من المشاكل الصدرية. كذلك هاد الوصفة جد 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 رائعة وغزالة، وأنا شخصيا هي اللي هناتني فصل البرد كامل وفصل الشتاء كامل. نتمنى أنكم تجربوها، نتمنى أنكم تعطيونا من وقتكم، لأن الوصفات ديال ميمتي العزيزة هما وصفات اللي مجربين 1000%، ماشي أي وصفات عشوائية من جهة، وفي نفس الوقت مأخوذين من التراث المغربي الشعبي القديم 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 اللي كانوا كيديروا الجدوات ديالنا واللي كانوا كيديروا الناس زمان. نتمنى انكم تستافدوا معنا، ونتمنى انكم دائما تكون لاجوندا ديالكم والستيلو حداكم باش تقيدوا هاد الوصفه. واكيد بين قوسين هاد الوصفه مقدمه هديه لاحدى الصديقات ديال القناه ديال حلويات عبد المغيث، احدى المتتبعات ديالها اللي دار بها البرد واللي كتعاني لاله سناء دويري، اللي كنوجه ليها تحيه كبيره كبيره كبيره. وعلى قبالها كنت كنمونطي الفيديو في 12 ديال الليل دابا بتوقيت المغرب باش نحطو ليها. نتمنى انك تكوني مازال فايقه لاله سناء، واكيد مع ديك الكحه اللي شاداك في صدرك ومع نيوفك مخنوقين 100% غادا تكوني مازال باقا فايقه. ايوا طولت عليكم شويه الهضره، ولكن ما كنسخاش بالحديث معكم. ما تنساوش صابوني وسبسكرايب واشتراك، وكذلك الضغط على زر الجرس اللي قدامكم باش هكا توصلوا بجديد الفيديوهات ديالنا، واللي ما كاينش بحالها نهائيا نهائيا نهائيا، لا في يوتيوب ولا في جوجل ولا فيسبوك ولا. وللاسف الشديد هاد الوصفات وتنسات ومشات، ومعاكم كنعاودو نحيوها دقه دقه مع اليامات. نبداو على بركه الله في المكونات. المكون اللي عندنا والاول من بين الفوائد ديالو، الا تستعمل نبته كيفتح الشهيه ديال الطعام، ما تخافوش هذا المكون راه ما غاديش يفتح لكم الشهيه بالمره. كيساعد كذلك على الالتئام ديال الجلد بسرعه، ومن بين الفوائد ديالو وهذه غير معلومه بين قوسين انه كيقوي المناعه ديال الجسم، وتنفع كذلك الناس ولا الشلل السناء. احنا فايقين معاك تنتسحروا باش غدا تمشي دير هاد الوصفه وما تقوليش يا سيام باقي ضاربني البرد. كيعالج. وتحيه كبيره كذلك لاله هبه اللي شكر خاص لي على وفائها للقناه وتواجدها الدائم معنا، وليكم نتوما كذلك بالنسبه لهذا المكون اللي عندنا كيعالج الم صداع شديد، شقيقه، تقرحات والتهابات ديال اللثه ديال الفم. ولكن وغير داك شويه وما نعاودش لكم راه يدي لكم سنين ومنين تتقولوا بارك. كذلك المكون ديالنا كيعالج الالام ديال المفاصل، وتيعالج كذلك المشكل ديال الروماتيزم، المشاكل ديال الالتهابات ديال المفاصل والعظام بشكل كبير، وتيخلصك من نزلات البرد، وكيحافظ على النضاره ديال البشره الا تستعمل بالحق عشبه. غادي ناخذ هنايا واحد الكاس ديال الحليب وغنوضعوه في الكاسرونه ونكمل معكم الفوائد بعدا، لان المكون ديالنا كيقوي كذلك حتى الشعر وكيمنع التساقط ديالو الا تستعمل عشبه، وهذه من بين الفوائد ديالو. ولكن هنايا ما غاديش نستعملوه نهائيا لا الشعر ولا هذا ولا الفتح الشهيه ولا، انما ملي تناخدو هكا هاد اللعيبات او هاد المكون هكازاج كيتستعمل فقط غير البرد والروماتيزم وكذلك الامراض الصدريه
وتستخدم كذلك في الصناعة ديال مجموعة ديال الأدوية المراهم المستخدمة لعلاج البرودة والرشح، وكذلك حتى بالنسبة للسؤال. ولكن أنا متأكدة أنهم ملي غتجربوا هاد الوصفة قسما بالله العلي العظيم عمركم لا باقي قلبتوا على شي وصفة اخرى. راكم شفتوا البنات شحال درت غير شويه منه، غادي نعطيكم اكيد الاسم ديالو، ولكن تنديرو فوق البوطه باش يدفى. وغادي ناخذ واحد الضرس ديال الثوم اللي غادي نقطعو بهذا الشكل. ما تنساوش بان الثوم راه اونتيبيوتيك طبيعي 100%، غير هو ما خصوش يتستعمل خضر، لانه الا تستعمل خضر طيح لينا لا طونسيون. هذه كمعلومه. هنايا غادي ناخدوه نقسموه بهذا ديالو بالجلده ديالو او الجلفه ديالو. انا اللي مشات ليا الهضره، غير هو تيكون كيف ما تنقولوا احمر، تيكون جديد، تيكون مازال باقي بلدي باش نستافدوا اكثر. يعني ما تستعملوش نهائيا الثوم اللي كيكون ابيض. وما نساوش بانه حتى هو تينفع بزاف في التخلص من مشكل ديال البرد والسعال والالتهابات اللي كتكون في الصدر، خاصه في الشعب الهوائيه، وكينظف لينا الرئه بشكل كبير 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 كبير. المكون ديالنا اللي كان عندنا البنات هو فليو، ولكن هذيك الروح ديال فليو كتباع هكا. كاين الا خديناها عشبه راه تستعمل اشياء اخرى، ولكن بهذيك العباق الروح ديال فليو راه شتو كناخذوا منها غير شويه او لا غير نفه فقط. وكذلك هنا بالنسبه لهاد الثومه غادي نهزوها ونوضعوها مع هاد المكونات. فوالا، وراكم شفتوا شحال استعملت، غير رويس ديال المكونات ديال من المكون ديالنا، غير شويقيق غادي نخلط هكا، غادي يكون ذاب. فوالا. وبالنسبه المره الاولى ضروري ما تبقاي تخلطي باش ما تيبقاش لتحت وتيتحرق باش كيمشي، ولكن كديري غير شويقيق ديال شويقيق. هنايا من بعد ما طلعت الغليه 3 ديال المرات البنات. فوالا، المره الاولى والثانيه والثالثه غادي نكون حصلت على هذا الخليط، غير هو ما تنخليوش نهائيا عريان وما غاديش نستعملوه دابا. وكذلك غادي ناخذ واحد الاناء اولا واحد الطبسيل غنغطيو به هذا الخليط ديالنا. ومن الافضل البنات الا كان عندكم كيف ما تنقولوا ديال البقر يكون احسن وافضل. غادي ناخذ طبسيل غادي نغطي وغادي نخليه جانبا. من بعد ما غادي يطلق مزيان على الاقل واحد المده ديال نص ساعه او ربع ساعه، غادي تاخديه غادي تصفيه وغادي تشربيه وتنعسي في بلاصتك دون ما تشربي الماء، وسدي راسك اولا حزمي راسك.